السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي لكم خوتي. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد اللي غادي ندير واحد الجولة في واحد المنطقة. غادي نشوف واحد الدوار، واحد القرية اللي قريبة لمدينة فاس، وهي بالنواحي ديال طريق صفرو، وهي جماعة عين البيضاء. غادي ندير واحد الجولة خفيفة، غادي نكتشفوا هاد القرية هادي وهاد القبيلة اللي أول مرة كنوصل لها تا أنايا. غادي تشوفوا معنا كندورو في هذا المدار هذا، وغادي ندير واحد الجولة في واحد الدوار، وغادي نشوفوا بعينينا شي حوايج اللي ما عمرنا شفناهم تا حنايا. كنكتشفوا هاد القرية هادي اللي قريبة لمدينة فاس. غادي تشوفوا معنا الطبيعة والمناظر الجميلة في هاد المنطقة هادي اللي فيها كثير من المزارع والضيعات الفلاحية. اللهم بارك. حنا دابا كنتوجهوا لديك المنطقة هادي لواحد الدوار، وغادي نشوفوا هاد المنطقة هادي كاملين ونستمتعوا بالطبيعة اللي واحد العشية كانت زوينة مع الأصدقاء هنايا. تنحييو الأصدقاء اللي كانوا في الرفقة ديالنا، الصديق مصطفى والصديق عبد المجيد والصديق الحسن، فتحياتي لهم من هذا المنبر. دازت واحد العشية زوينة معاهم، فوجنا شوية. كنحييهم جميعا، كنحيي جميع الأصدقاء، وكنحيي جميع المتابعين اللي كيتابعوا هاد القناة هادي، فاستمتعوا معنا بهاد المناظر الجميلة. بحال كنخرجوا على فاس قريبا غير بواحد 3 كيلومتر كنلقاو هاد المدار هذا وكندخلوا معاه في الطريق اللي كتدي الى مدينة صفرو. هادي جماعة عين البيضاء تابعة لمدينة فاس، من أكبر الجماعات حتى هي في المنطقة. هاد الطريق مصوبة كتوصل حتى للدوار، كاين بزاف ديال الدواوير هنايا والقرى والمداشر. غادي ناخدو واحد القسط ديال الراحة هنايا ونهضروا شوية ونستمتعوا بالطبيعة في هاد المنطقة هادي، ومن بعد غادي نوريكم الدواوير المجاورة لهاد المنطقة هادي. غادي تشوفوا معنا بزاف ديال الحوايج ان شاء الله، فخليكم معنا ما تمشيو فين. ومازال ان شاء الله غيكونوا خرجات، غيكونوا رحلات، وغادي نستمتعوا كاملين ان شاء الله بحول الله وقوته. فما تمشيو فين، خليكم معنا خوتي خواتاتي. عليكم ورحمة الله. تحية لكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، فلوق جديد. اليوم كنصور لكم واحد الفيديو في هذه المنطقة هذه، جماعة عين البيضاء اللي قرب مدينة فاس. تبارك الله في الطبيعة هنا كما كتشوفوا معنا، الطبيعة موجودة اللهم لك الحمد، الخير موجود. بنادم يخرج يتنزه شوية مع راسو، يبدل شوية الروتين كما كنقول لكم ديما. فمرحبا بكم في الطبيعة الخلابة هذه كما كتشوفوا معايا خوتي خواتاتي. واحد المنظر جميل هنايا موجود فيرمات هنايا زارعين الناس الزرع ديالهم. كنتمنى من الله عز وجل يرزقنا بالمطر، الله يرحمنا بالمطر باش تزدهر الفلاحة ديالنا وتزدهر البلاد ديالنا ان شاء الله عز وجل. تحياتي لكم خوتي خواتاتي، ومرحبا بكم في الطبيعة الخلابة، واستمتعوا معايا بالطبيعة الخلابة. مرحبا بكم، احييكم وكنحبكم في الله عز وجل. تحيه للاصدقاء اللي كيدعموني، تحيه لجميع الصديقات والاصدقاء ديالي اللي كيدعموني في هذه القناه. تحيه لكم،
راكم معروفين. كنحييكم. دابا بغيت نشارك معكم هاد الطبيعه هادي وهاد الفيديو الزوين، فاستمتعوا معايا في الطبيعه. شوفوا تبارك الله الطبيعه كي دايره، الطبيعه الخلابه. حنا دابا كنتواجدوا في واحد المنطقه اللي زوينه قريبه لفاس. جابنا واحد الصديق ديالنا كنشكروه، تحيه ليه من هذا المنبر، هو الصديق مصطفى. كنشكروه بزاف، جابنا هذه المنطقه هذه نستمتعوا بالطبيعه. فخليكم معنا اخوتي خواتاتي، تحياتي لكم، تحيه لجميع المتابعين ديالي، ودعموا هذه القناه واللي وصلوا الفيديوهات ديالي دعمنا. وكنشكركم وكنحييكم خوتي. مرحبا بكم، تجيو الطبيعه، تفرجوا مع راسكم، تستمتعوا بالطبيعه. بنادم ما يخسر والو، يكون مسالي يجي لهاد الطبيعه هادي. تبارك الله الخير ديال الله عز وجل. كما كتشوفوا اخوتي خواتاتي في هذا الفيديو هذا، هنايا دابا في هذه المنطقه فلاحيه 100%. كاين هنايا القطاني، كاين القمح. فتحياتي لكم خوتي ومرحبا بكم مع عبد الملك فلوك. ان شاء الله غيكونوا ديما فلوكات جداد، غادي نبقى نصور معكم ونبارطاجي معكم جميع البلايص اللي كنمشي ليهم. فتحياتي خوتي. شوفوا هاد الاشجار الجميله، طبيعه زوينه تبارك الله. الاسترخاء هنايا، الطبيعه، الاستجمام. اليوم ما درنا حتى شي حاجه، ما جيناش نشوي ولا شي حاجه. اليوم الجمعه، فجمعه مباركه بعدا. جينا اليوم غير نتسارى ودرنا دويره، ما درنا حتى حاجه. مره اخرى ان شاء الله غادي نديروا لكم عاوتاني شي طاجين ولا شي شوايه ان شاء الله، وغادي تستمتعوا معنا ان شاء الله بحول الله. هذه بلاصه فيها مزارعين كما كتشوفوا. هذا الفول الباول كما كيقولوا ريافه. شوف تبارك الله الخير ديال الله. كنطلبوا من الله عز وجل يرحمنا بالشتاء باش الطبيعه تزيان وتولي القضيه زوينه، يكمل هذا العام على خير وبخير، والفلاحين ينشطوا وكل شيء ينشط. الله يرحمنا برحمته. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. كاين بعض البلايص اللي الزرع تاثر فيهم، كنطلبوا من الله عز وجل، نتمناو الله عز وجل يرحمنا بالرحمه ديالو ويغفر لنا ما مضى يا رب العالمين. شوفوا تبارك الله على طبيعه كي دايره. شوفوا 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 الطبيعه. شوفوا. فتحياتي لكم، استمتعوا. حنا كنمتعوكم معنا بالصحه والراحه ليكم ولينا. فتحياتي خوتي. اليوم كاين شويه ديال الغيام، الجو مغيم. الله يرحمنا برحمته يا ربي. الله على الطبيعه. الله واو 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 واو, واو على الطبيعه والطبيعه. والله ملي كنجي للطبيعه خوتي لا كنفرح، قلبي كيرتاح الحمد لله. كتكون عليك شي غموم شي هموم، وكل واحد فينا راه كيكون عنده الهموم ديالو الغموم، ولكن الحمد لله ملي كتجي تبقى تسرح عينيك في الطبيعه هذه كترتاح. والله حتى كترتاح بالله. كنصحكم اللي كان عليه شي ثقل، شي هموم، شي حاجه في قلبه، شي حزن، اولا قراءه القران كلام الله عز وجل، الا بذكر الله تطمئن القلوب. وتمتع بالطبيعه، تمتع بالطبيعه، سرح. هي مزيانه حتى المنظر، يعني حتى المنظر كتبقى تشوف واحد، تلقى بعينيك هكا كتشوف، يعني حتى المنظر ديالك كيصحاح وقلبك كيرتاح. فالحمد لله. انا دابا كنحس بواحد الراحه نفسيه
الحمد لله كنحس بواحد الراحه نفسيه خوتي خواتاتي. تحياتي. تجيو تمتعوا مع راسكم. هذه راه قريبه لفاس، راه كاين الطوبيس كينزل في واحد البليصه وبنادم يهبط على رجليه ولا شي سياره هكايا. وهذا ما كان اخوتي. ها نتوما الطبيعه كما كتشوفوا. عبد المجيد هو كيصورني تبارك الله عليه. ها انت اخوتي، ها نتوما كما كتشوفوا. تحياتي. استمتع بالطبيعة. طبيعة جميلة تبارك الله، والله إلا طبيعة جميلة. ومرحبا بكم خوتي. هانتوما كما كتشوفوا معايا. أحبكم في الله. تحياتي لكم. استمتعوا بالطبيعة خوتي. هانتوما تبارك الله. نتمنى الله يكمل العام بخير على هاد الفلاحة وشي الصابة باش كلشي كيكون ناشط. مازال ان شاء الله غيكونوا فيديوهات جدادين ان شاء الله. غيدعموني وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم هاد الفيديوهات اللي كندير وهاد المحتوى. واللي عنده شي ملاحظه على هاد الفيديوهات اللي كندير، يعني عندي بزاف د الاخطاء في القناه، ولكن ان شاء الله غادي نحاول نصلح. انا دابا عاد بديت تقريبا كندير فلوكات، ودابا كل اللي عنده شي نصيحه يقولها لي، عنده شي حاجه ينصحني. وكنشكركم بزاف. وكنقرا التعاليق اللي كيتحطوا في الفيديو، انا كنقرا التعاليق. وتحياتي لكم خوتي. ضربني البرد هادي شي 3 ايام. دابا راه فيها الرواح شكوى الله عز وجل. كنت دوشت وجلست في الليل كان ضربني البرد. دابا راه فيها شويه ديال الرواح. الله يشافي ويشافي جميع المسلمين. جماعة عين البيضاء والطبيعة، الراحة النفسية، الراحة النفسية. تحياتي خوتي. سلامة. المهم مازال غنكمل لكم ان شاء الله.
كما استمتعتوا معنا بالأنغام الأمازيغية أحواش أقا. الآن غادي ننطلقوا باش نخرجوا من هاد الدوار ومن هاد القرية هادي، وغادي نتجهوا إلى مدينة فاس إن شاء الله. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في هاد الخرجة هادي وفي هاد الجولة هادي الخفيفة. وكنتمنى الخير للجميع إن شاء الله، والله يوفق الجميع. في هاد القرية هادي تبارك الله زوينة بزاف، استمتعنا حتى حنايا، بدلنا الجو، شفنا شي حوايج اللي ما عمرنا شفناهم في هاد المناطق. يعني استمتعنا حتى حنايا. هاد القرية زوينة تبارك الله، اللهم بارك، عامرة بالضيعات الفلاحية، عامرة بأشجار الزيتون. وهاد الجامعة هادي عندها واحد هنا كاين ديك مصنع اللي يدير الماء ديال عين سايس، فكيتواجد في هاد المنطقة هادي قريب لهنايا. يعني تما كاين العين ملي كيخرج الماء فيها واحد الماء تبارك الله اللهم بارك، غير ما تحتناش الفرصة باش نوصلوا ليه. ان شاء الله شي مرة غنبارطاجي معكم المنبع المياه ديال هاد المنطقة هادي. فهذا داخل في الجامعة ديال العين البيضاء، وفيها كثير من أشجار الزيتون والمعاصر التقليدية والمعاصر الحديثة. هنا اللي بغى يجي حتى هنا يتقدى الزيت البلدية، راه كاين هنايا معاصر موجودة في هاد المنطقة هادي وفي هاد الدوار هذا. وكنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا. هنا غير كنبغي نبارطاجي معكم اي حاجة كنمشي ليها كنشوفها من دابا الفوق، ما كاين غير الفيديوهات ان شاء الله بحول الله. وكنحييكم عاليا، فتحياتي لكم جميعا، جميع من شاهد هذا الفيديو، فتحياتي لكم. تحية الإخوة الأشقاء العرب اللي كيتابعوني تا هما، فتحياتي لهم ومن جميع المناطق. خوتي دابا وصلنا للأخير ديال الفيديو. فتهلاو لي فراسكم وكنحييكم بزاف. وما تنساوش ديما ديروا ابوني وديروا لي جيم وتخليو لي شي تعليق زوين باش تحفزوني ونزيد لقدام ان شاء الله. التعاليق ديالكم كتهمني بزاف. وتحية